إذا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم امتحانات ومباريات. إذا بعد ما شفنا الفيديو السابق اللي شرحنا فيه يعني لا كونجيغيزون لي مود لي طون لي تيرمينيزون، اليوم إن شاء الله غادي نديرو تصحيح ديال الأسئلة اللي مرتبطة بلا كونجيغيزون من الامتحانات ديال التعليم من 2013 حتى ل 2020. وقبل ما نبداو كنتمنى اي واحد جديد في القناه يشترك ويفعل الجرس ويدير لايك باش ان شاء الله دائما يوصلوا الجديد. اذا بالنسبه للامتحان ديال 2013 السؤال كان في رقم 28. relié par une flèche chaque verbe souligné dans la colonne A au temps et au mode de conjugaison qui lui correspondent dans la colonne B. هنا عندنا la colonne A فيه دي فراز اللي فيهم دي فيرب سوليني، وهنا عندنا في la colonne B عندنا يعني دي طون اي دي مود. بالنسبة لا فراز الأولى لو فيرب اللي فيها هو مسوليني هو فيرون، يعني عندنا فيرون، يعني هنايا ملي كنجيو نشوفو فيرون يعني عندنا هنايا او ان تي à la fin. وهاد فيرون هو لو فيرب voir au futur simple، يعني غادي تمشي لينا الفيتور سامبل اللي عندنا في 5، يعني غادي تمشي ل5. ثم عندنا بالنسبة للفراز الثانية لو فيرب سوليني elle vécurent un moment agréable. هنايا عندنا ENT à la fin، وهذا هو لو فيرب vivre في الباسي لو باسي سامبل، يعني غادي تمشي لينا بي غادي تمشي لنا الباسي سامبل اللي هي 3. ثم عندنا لا فراز الثالثة عندنا que vous appreniez، يعني عندنا que vous appreniez. هنايا عندنا que كيف ما قلنا في الفيديو السابق، يعني اللي ما شافوش يرجع يشوفوا باش يفهم اكثر ويسير معنا. يعني قلنا ملي كيكون عندنا que راه كنهضروا على لو مود سبجونكتيف، يعني هنايا عندنا que vous appreniez une langue étrangère، يعني هنايا كنهضروا سي عندنا سبجونكتيف بريزون، دونك سي غادي تمشي لينا ل4. ثم عندنا لا فراز الاخرانيه اللي هي دي، عندنا لو لونغاج كونتريبيوري يعني هنا لو فيرب بقى كيف ما هو، ولكن زدنا ليه لا تيرمينيزون ديال لامبارفي، يعني خديناه من الفيتور سامبل كيف ما شرحنا في الفيديو السابق، وحيدنا ليه لا تيرمينيزون ديال الفيتور سامبل وزدنا ليه لا تيرمينيزون ديال لامبارفي، يعني زدنا ليه اي تي اللي هو غادي تعطينا كونديسيونيل بريزون، يعني لونغاج كونستريبيوري ا unir لي زوم، يعني غادي تمشي لينا دي غادي تمشي لينا كونديسيونيل بريزون الجوج. او دابا ندوزو الامتحان ديال 2014. اذا بالنسبه للامتحان ديال 2014 فالسؤال كان وارد في رقم 24. relié par une flèche chaque verbe de la colonne A au temps qui lui correspondant dans la colonne B. هنا عندنا اللي كيهمنا في هاد لي فراز هما لي فيرب. هنا قال لك لا communication serait-elle du côté de la liberté. هنايا serait هنا فاش مكونجوغيا عندنا je serai هادي في الفيتور سامبل، ملي كيكون تيتزاد ليها هاد لي تيرمينيزون ديال لامبارفي كتولي في الكونديسيونيل بريزون، يعني عندنا هنا serait غادي تمشي للكونديسيونيل بريزون. ثم عندنا هنايا on reprochait aux les établissements de ne pas communiquer، يعني هنايا reprocher هنايا AIT هي
les terminaisons ديال l'imparfait يعني غتمشي لنا l'imparfait يعني الخمسة. ثم عندنا il est heureux que la communication soit هاد soit هي يعني que la communication soit راه عندنا في subjonctif présent يعني غتمشي لنا subjonctif présent. ثم عندنا la communication fait هاد fait راه في الباسي simple يعني le verbe être في الباسي simple. ودابا ندوزو الامتحان الموالي. الامتحان ديال 2017 فالسؤال كان وارد في رقم 24 يعني قال لك relié par une flèche chaque verbe souligné dans la colonne A au temps de conjugaison qui lui correspond dans la colonne B. نفس الحاجة يعني كيكون عندنا لا كولون A تيكون فيها دي فيرب يعني في لي فراز وهنا كيكون عندنا دي طون. واحد الفكرة نبي نشير ليها يعني باش تسهل عليكم يعني اللي عنده إشكال يعني يبدا يجي لهنايا لي طون ويبدا يشوفهم لي كومبوزي غادي يعرف خاصها تكون عنده دو بارتي يعني غتكون عندك لوكسيليير être ولا avoir وغيكون عندنا يعني البارتيسيب ديال لو فيرب بحال باسي كومبوزي غادي تجي قدامه ودير واش سامبل يعني واش طون سامبل او لا كومبوزي يعني بحال باسي كومبوزي راه غادير قدامه مثلا سي كومبوزي بريزون دو لانديكاتيف سامبل كونديسيونيل باسي كومبوزي يعني كيكون فيه البارتي ديال كيكون فيه لوكسيليير être ولا avoir او كيكون فيه البارتيسيب ديال لو فيرب. ثم عندنا الفيتور سامبل راه سامبل. ثم عندنا السبجونكتيف بريزون راه سامبل. يعني دابا هنايا عندنا جوج ديال لي طون هما لي كومبوزي يعني عندنا كونديسيونيل باسي وعندنا باسي كومبوزي يعني هاد جوج بوحدهم فاش غادي نلقاو لوكسيليير être ولا افوار ونلقاو معاهم البارتيسيب باسي ديال لو فيرب. هادشي غير باش يسهل عليك العمليه يعني باش تكون تجيب الاجابه صحيحه. اذا بالنسبه ل j'aurais été très heureux هنايا عندنا j'aurais وعندنا été يعني عندنا هنايا لو طون كومبوزي يعني واحد في هادو اللي غادي يكون اما غادي يكون باسي كومبوزي ولا غادي يكون كونديسيونيل باسي يعني راه حنا جردنا دابا بان هنايا عندنا لا بارتي الباسي سامبل ديال لو فيرب وعندنا لوكسيليير avoir في الكونديسيونيل بريزون يعني جو غي لانه قلنا جو غي راه فيها هنايا في لي تيرمينيزون عندنا اي اس يعني راه درنا ليها لي تيرمينيزون ديال لامبارفي في الفيتور سامبل غادي تكون جو غي بلا هاد اس يعني هنايا كنهضروا على الكونديسيونيل باسي يعني غادي تمشي لينا غادي تمشي لثلاثة. ثم هنايا عندنا vous croire attaché à leur pont هنايا عندنا الفيتور هنايا عندنا لو فيرب croire بقى كيف ما هو وزدنا ليه او زد يعني لا تيرمينيزون ديال فيتور سامبل يعني غادي تمشي لينا بي غادي تمشي لنا لأربعة. ثم هنايا عندنا je n'ai point froid هنايا راه ساهل باش نعرفو هنايا جي يعني avoir في البريزون يعني بريزون دو لانديكاتيف يعني ها جي ها اي. ثم عندنا لا phrase D et là achevé son travail يعني هنا عندنا ها هو عندنا إلا يعني لوكسيليير avoir يعني في البريزون. ثم عندنا achevé البارتيسيب باسي ديال لو فيرب يعني غادي تمشي لينا
الباسي كومبوزي، يعني غتمشي للواحد. ثم هنايا بقات لينا سيبجونكتيف بريزون كيف ما شفتو، كيف ما شفنا في ذاك الفيديو يعني اللي شرحنا فيه ديال القواعد ديال لا كونجيغيزون. هنا ما عندناش كو، ما عندناش حتى شي جمله هنايا كو، يعني بقات لينا هنايا سيبجونكتيف بريزون. ودابا ندوزو للامتحان الموالي. الامتحان ديال 2018 دورة يناير. السؤال كان في رقم 21. relie par une flèche chaque verbe souligné dans la colonne A au temps et au mode auquel elle est conjuguée dans la colonne B. يعني نديرو نفس الطريقة اللي درنا في الامتحان ديال 2017، يعني كنجيو كنشوفو لي طون وكنشوفو لي كومبوزي كنديرو كومبوزي، واللي سامبل كنديرو سامبل باش يكون علينا يعني تسهل علينا الإجابة على السؤال. إذا عندنا سيبجونكتيف بريزون هو سامبل، عندنا فيتور سامبل دو لانديكاتيف هو أيضا سامبل، ثم عندنا كونديسيونيل باسي هو كومبوزي يعني فيه دو بارتي، ثم عندنا باسي سامبل دو لانديكاتيف هو أيضا سامبل، ثم عندنا باسي كومبوزي دو لانديكاتيف هو كومبوزي، يعني عندنا جوج ديال لي طون هما اللي كومبوزي. يعني هذه طريقه من الطرق يعني باش تسهل عليك الاجابه. هنا عندنا شارلي بارتي بور سو موري، هنايا بارتي، هنايا عندنا اي تي في لا تيرمينيزون، يعني هو الباسي سامبل. يعني هنايا ما عندناش دو بارتي، عندنا لو فيرب، يعني راه طون، واحد لو طون سامبل. ثم عندنا هنايا لو فيرب ا دوموندي، يعني عندنا هنايا ا ثم عندنا دوموندي، يعني هنايا راه طون كومبوزي، يعني ا راه في افوار في لو بريزون، ثم عندنا دوموندي راه البارتيسيب باسي ديال لو فيرب دوموندي. اذا هو باسي كومبوزي، يعني هنا فين كتسهل عليك هاد كومبوزي خصك تلقى دو بارتي، البارتي الاولى ثم البارتي الثانيه. اذا هو باسي كومبوزي. ثم هنايا عندنا لاطوند، ثم عندنا هنايا ما نغفلوش على هاد que anti l'attente à bandon. هنايا عندنا que وعندنا لا attente، يعني هي conditionnel subjonctif présent، يعني عندنا que وعندنا le verbe à l'attendre، يعني subjonctif présent، يعني حيت هنايا ما عندناش دو بارتي، عندنا كو وعندنا لو فيرب. ثم هنايا عندنا سو سوغي موكي، هنايا راه مسطرين على لو فيرب اللي عندنا. هنايا عندنا دو بارتي، عندنا لو فيرب لوكسيليير اتر، ثم عندنا البارتيسيب باسي ديال لو فيرب موكي. اذا هنايا عندنا وهاد لوكسيليير اتر عندنا في الباسي في الكونديسيونيل بريزون، وعندنا البارتيسيب باسي ديال لو فيرب، اذا هي كونديسيونيل باسي، يعني هنايا راه طون كومبوزي، ها لا بارتي الاولى ها لا بارتي الثانيه. ثم بقى لينا هنايا الفيتور سامبل هو اللي ما عندناش. اذا هكذا كنكونوا جاوبنا على هذا الامتحان، وندوزو الامتحان الموالي. الامتحان ديال 2018 دورة دو جانفير، فالسؤال كان في رقم 22، يعني قال لك غولي بار اون فلاش شاك فيرب سوليني دون لا كولون ا او طون اي او مود او
lequel elle est conjuguée dans la colonne B. يعني نشوفوا عاوتاني هنا لي فيرب اللي هما سوليني في هاد لي فراز ونشوفوا اش من طون واش من مود فاش مكونجوغين في لا كولون بي. نديروه نفس الطريقه باش تسهل علينا يعني العمليه. عندنا هنايا سيبجونكتيف بريزون راه طون سامبل، ثم عندنا فيتور سامبل دو لانديكاتيف ايضا سامبل، ثم كونديسيونيل باسي هو طون كومبوزي، ثم عندنا الباسي سامبل دو لانديكاتيف يعني طون سامبل، ثم الباسي كومبوزي دو لانديكاتيف هو طون هو واحد لو طون كومبوزي. مزيان دابا نجيو لي فراز. عندنا لويز prendra soigné de Simon. هنايا عندنا لو فيرب prendre مكونجوغي في الفيتور. يعني الا رجعنا الفيديو اللي درنا اللي قبل من هذا يعني ديال الشرح ديال لا كونجوغيزون غنلقاو لي تيرمينيزون ديال الفيتور سامبل. يعني هنا عندنا prendre يعني غادي يمشي لنا الفيتور سامبل يعني غادي تمشي لجوج. ثم هنايا عندنا écrivez هنايا عندنا اي تي à la fin يعني سيمون écrivait ses mémoires. هنايا عندنا لا تيرمينيزون اي تي يعني راه كنهضروا على الباسي سامبل يعني غتمشي لربعة. ثم عندنا هنايا سوري. هنايا عندنا وعاوتاني ما نغفلوش على هاد كو. عندنا هنا كو سا مامون لوي سوري يعني هنايا كو وعندنا سوري يعني سيبجونكتيف بريزون. يعني ملي كتكون عندنا هاد كو دائما نفكروا في سيبجونكتيف يعني غتمشي لينا لواحد. ثم عندنا هنايا se sont aimés يعني لي دو سور se sont aimés. هنا يبقاو عندنا الكونديسيونيل باسي وبقات عندنا الباسي كومبوزي. وهذا عندنا هنايا لا بارتي الاولانيه ديال لوكسيليير وهنايا لو فيرب سيمي. هنايا سون راه ديال لوكسيليير اتر. وكيف ما قلنا في الفيديو السابق راه اتر كتكون عندها يعني كتكون عندنا لاكورد. هنايا عندنا دو سور يعني هنايا عندنا دو اس يعني هنايا سو سون ايمي راه الباسي كومبوزي حيت عندنا هاد سون في البريزون يعني هو البريزون ديال لو فيرب اتر. وهنا البارتيسيب باسي ديال لو فيرب سيمي. اذا غيمشي لنا الباسي كومبوزي. ودابا ندوزو للامتحان الموالي. اذا بالنسبه للامتحان ديال 2019 دوره نوانبير فالسؤال كان في رقم 29 قال لك غولي باغ اون فلاش chaque phrase de la colonne A au temps et au mode auquel est conjugué son verbe dans la colonne B. يعني دائما نفس السؤال اللي كيكون هنا يعطونا لا كولون ا فيه دي فراز اللي فيهم لي فيرب. هنا ما عطاوناش يعني ما داروش لينا سوليني يعني انت اللي خصك تجبدو. ثم هنايا عندنا يعني لي طون او لي مود. دائما نديرو نفس العمليه باش تسهل عليك يعني كيفاش تجاوب على السؤال. هنا عندنا الباسي سامبل دو لانديكاتيف يعني باسي سامبل راه طون سامبل، كونديسيونيل باسي راه كومبوزي، ثم بلوس كو بارفي دو لانديكاتيف راه كومبوزي، ثم عندنا امبارفي دو لانديكاتيف يعني راه طون سامبل واحد لو طون سامبل، ثم الكونديسيونيل بريزون تا هو راه سامبل. هنا عندنا دابا ثلاثه ديال لي طون سامبل وجوج
كومبوزي. هنايا بالنسبه لو فيرب في لا فراز الاولانيه راه حاولت نكتبهم هنايا بحكم يعني صغار شويه، هنا ما غاديش يبانوا لكم مزيان. هنايا عندنا افي اتوندو. هنايا افي راه عندنا في لو فيرب لوكسيليير افوار في لامبارفي، وهنايا عندنا البارتيسيب باسي ديال لو فيرب اتوندي. يعني هنايا عندنا بليس كو بارفي، يعني غادي تمشي لثلاثة، يعني واحد غادي تمشي لبليس كو بارفي ثلاثة. ثم الثانية عندنا هنايا نيوغي با بونسي à ses enfants. هنا عندنا aurait pensé، يعني كنهضروا على الكونديسيونيل باسي. هنايا aurait عندنا هنايا لي تيرمينيزون ديال لامبارفي، يعني خدينا هاد aurait خديناها من الفيتور سامبل وزدنا ليها هاد لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. وهنا عندنا لا بارتيسيب باسي ديال لو فيرب بونسي، يعني كونديسيونيل باسي، يعني غادي نمشي بي غادي نمشي لينا لجوج. ثم لا فراز الثالثه قال لك هنا لو لي دو فير باغي، يعني هنا عندنا لو فيرب باغي، عندنا على فان ا اي تي، ها هي باغي عندنا ا اي تي، هذه ديال لامبارفي، يعني سي غادي تمشي لينا للأربعة. ثم عندنا آخر جملة دي، elle resta assise au bord du lit. هنايا resta، هنايا لو فيرب rester، يعني بروميير جروب. إلا رجعنا للفيديو ديال اللي شرحت فيه يعني لا كونجيغيزون غتلقاو لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دو بروميير جروب في الفيتور سامبل. يعني هنايا غادي يكون عندنا ريستا في الفيتور في الباسي، عفوا الباسي سامبل. يعني وهكذا كنكونوا جاوبنا على جميع الامتحانات، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو مع الاخوان ديالكم باش ان شاء الله تعم الفائده. وبالتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.